أهلا وسهلا بكم في قناتي هانور أرت. من أكتر الأسئلة اللي بتسألها في القناة عن اسم الخيط ونوعه ومنين بشتريه وإيه الأماكن اللي ممكن ألاقي فيها الخيط لو ما لقيتهوش في محلات متوفرة قريبة مني. كل الأسئلة دي هجاوب عليها النهاردة، وهوضح كل الأنواع اللي أنا استعملتها ولسه إن شاء الله هستعملها. فلو مهتمين تابعوا معايا الفيديو للنهاية. أبدأ أجاوب الأول على الناس الموجودين برا مصر منين يلاقوا الخيط. أولا اسم الخيط في المواقع المشهورة بيكون الموجود على الشاشة دلوقتي أو المكتوب على الشاشة، ودي أسماء المواقع اللي بتبيع الخيط. تقدروا تعملوا سيرش باسم الخيط أو بصورة الخيط على أي موقع فيهم. اسم الخيط سلسلة أو إيطان. أول خيط أنا استعملته كان الخيط ده. الخيط دوت سمكه 3 ملي، وده كان أحسن نوع من الخيوط موجود. الخيط ده مختفي من اسكندرية هنا بقاله تقريبا 2 سنين، والسبب ان المستورد وقف يجيب الخيط ده. يعني ده نوع الخيط الاسود ده انا كنت بعمل بيه شنطة فما كملش، فده بواقي خيط متبقية معايا، مش لاقية، مش عارفة اجيب زيه تاني. في منه كمان اللون الاحمر، واشتغلت بيه موديلات قبل كده. وطبعا هقول لكم على بديل، يعني الخيط ده مش موجود، فالبديل بتاعه هيكون ايه. اللون الاحمر واللون النحاسي ده كان عريض شوية، كان عرضه 4 ملي، واشتغلت بيه اكتر من موديل قبل كده. كل الخيوط دي كلها نفس النوع. استعملت الخيط دوت في البداية اول ما بدأت سمك 3 ملي. دي الموديلات اللي عملتها بيه. سمك 3 ملي مناسب جدا للمبتدئين، ومناسب جدا في الغرز اللي بتحتاج اكتر من خيط يدخل في مربع واحد، 3 أو 4 خيوط. اما غير المبتدئين ممكن يشتغلوا ب4 ملي لو متمكنة من الشغل. فكنت بدور على بديل للخيط دوت فيه نفس المواصفات، ان هو يكون بيلمع والخيط يكون مرن ومتماسك، وممكن اشتغل 3 ملي او 4 ملي. فلقيت بديل للخيط دوت اقل منه شوية في المرونة واللمعة. الخيط دوت جميل جدا في شغل الشنط وبيدي نتيجة حلوة. اشتغلت بيه قبل كده موديلات كتير، بس هو كل لون هتلاقيه فيه اختلاف عن التاني. بتلاقي مثلا ان في بكرة خيط او لون معين بيلمع اكتر من لون تاني. هتلاقي برضو في منه العريض وفي منه الرفيع، يعني في 4 ملي وفي 3 ملي. انا مش عارفة ايه السبب، يعني رغم ان هما كلهم نفس المصنع، كلهم نفس الخامة. وده على فكرة يعني موجود في كل محلات الهاند ميد، وده الموديل اللي اشتغلت بيه. اشتريته من جروب MH Material for Handmade، الجروب على الفيسبوك، وصاحبة الجروب اسمها منى. كل الخيوط ديت كانت من عندها، كلها خامة جميلة وبتلمع. الخيط بيدي شكل حلو جدا في الشنط. بلاحظ فيه ان في لون بيكون مطفي ولون بيلمع اكتر من التاني. يعني اللون ده هتلاقيه اقل لمعة من اللون اللبني، او هتلاقي كمان درجات اللون الازرق بتكون بتلمع اكتر، والفضي الى حد ما. يعني هتلاقي هنا برضو سمكه اكبر شوية من اول خيط استعملته. فده كان بديل. وبشوف الخامة ديت موجودة في محلات كتيرة من محلات الخيوط او المتخصصة في الهاند ميد، هتلاقوا حاجات مشابهة ليها، واختاروا الخيط اللي بيلمع. النوع الثالث هو حرير السلسلة. حرير السلسلة ده بيكون شكله، واشتغلت بيه موديل معاكم قبل كده. ده لقيته حقيقة في محل كان في المنشية عندنا هنا في اسكندرية. وحرير التولين، حرير التولين من الأنواع المشهورة. كنت جايباه من محل كريستال للخيوط في المنشية برضو. سواء ده أو ده، يعني اللي أنا بلاقيه بشتغل بيه، وده الموديل اللي أنا اشتغلت بيه اللون الأزرق. فده ماركة مش مشهورة اللي هو اللون اللبني، وكان لطيف جدا في الشغل. الأعلى منه في السعر هو خيط حرير التولين، وده الموديل اللي اشتغلت بيه بالخيط. لما مش بلاقي خيط السلسلة بجيب حرير السلسلة، وهو حلو جدا في الشغل. النوع الرابع معايا هو هيكون خيط سلسلة رودكس. خيط السلسلة رودكس عرض الخيط 4 ملي، وبرضه هو منتشر في المحلات.
الخيط دوت اشتغلت بيه قبل كده صندوق معاكم، عملت بيه بوكس كده لطيف، وهو حلو في الشغل، مش وحش. بس انا يعني جربت اللونين دول وجبت اللون الاخضر بتاعه، وان شاء الله هشتغل بيه موديل. ده البوكس عملت بيه اللون البينك فاتح وبينك غامق. اللون الابيض ده كان نوع تاني. النوع الخامس هو خيط سلسلة المتميز. الخيط دوت بحب فيه اللون الاسود، يعني من اكتر الخيوط اللي بتلمع. مكتوب عليه سلسلة المتميز 3 ملي. هو مش 3 ملي، هو الحقيقة هو 4 ملي، هو عريض. طيب الخيط دوت بشتغل بيه كتير، وهو موجود في محل كريستال للخيوط موجود في المنشية، محل متخصص في الخيوط، واكيد موجود في محلات تانية. سمك الخيط 4 ملي. الخيط دوت الميزة اللي فيه ان هو كل الالوان بتلمع، كلهم نفس اللمعة، وبيدي شكل جميل في الشغل. طيب الخيط دوت قلت ان هو كان موجود اخر مرة شفته في محل كريستال الخيوط، وهو اكيد موجود في محلات تانية. بس مهم انكم تتابعوا صفحة المحل او المحلات اللي ممكن يكون عندها الخيط سلسلة المتميز، لان هو ممكن بيختفي بس بيرجع تاني، لان هو غالبا هو خيط مصري وموجود في مصر، مش مستورد. اما النوع دوت فده نوع سلسلة ايفا، مش بفضله في الشنط. ممكن اشتغل بيه بوكس او اشتغل بيه يعني علب، حاجات بسيطة، علبة مناديل. اما في شغل الشنط يعني مش مفضل قوي عندي يعني. النوع السادس معايا هو النوع السلسلة السايب، اللي هو بيتباع بالكيلو. الرابطة غالبا بتكون في حدود يعني 600 جرام أو 700 جرام حسب الرابطة ما بتكون. الخيط ده فيه كل المزايا، هو بيلمع وشكله جميل ومتماسك، بس العيب الوحيد اللي فيه ان هو مش مرن كفاية. المرونة ديت بتفرق في ايه؟ بتفرق ان هو مش مناسب مع المربعات الصغيرة، هو مناسب مع المربعات الكبيرة 4 ملي، مش هيقطع المربع. اما المربعات الصغيرة لما تدخلي اكتر من خيط في مربع واحد هتلاقي البلاستيك بيتقطع. طيب لما البلاستيك يتقطع هنا يبقى في مشكلة في مرونة الخيط. الحاجات دي فروقات انا بقولها بتبان في الشغل، يعني انتي ممكن تشوف الخيط زي ما حصل معايا كده، الله شكله جميل وبيلمع وفي كل الصفات، شكله حلو جدا في الشغل، بس هو ما ينفعش مع البلاستيك الصغير زي اللي انا ماسكاه دلوقتي. هتلاقي ان هو هيقطع البلاستيك كتير. فالفروقات دي تخلي بالك منها وانتي بتشتري الخيط. والبلاستيك كمان فيه فروقات، يعني هنا البلاستيك اللي بيتباع كقطعة واحدة، البلاستيك ده بيكون أقل مرونة من البلاستيك المقصوص جاهز زي اللي أنا ماسكاه في إيدي دلوقتي. ده بيكون مرن جدا. ده بيفرق معايا في إيه؟ بيفرق معايا في قطع البلاستيك. البلاستيك لما بيكون مرن جدا البلاستيك ده مش بيتقطع، ولما بيكون أقل مرونة بيتقطع أكتر. وبرضو نوع الخيط بيفرق معايا. لو الخيط مرن ده بيقلل من قطع الخيط، ولو الخيط فيه مرونة قليلة ده بيقطع أكتر. دي الخيوط اللي ممكن بشتغل بيها في مع البلاستيك الموجود اللي أنا ماسكاه دلوقتي. يعني بتتحمل الخيط وفي مرونة كويسة ممكن أشتغل بيها. الخيطين اللي أنا همسكهم دلوقتي، الخيط ده والخيط ده، الاتنين يمكن يبانوا شبه بعض بس هما مش نفس النوع. الخيط الجراي هو خيط مطفي مفهوش اي لمعة. الفوشيا بس هو برضو كويس في الشغل، واشتغلت بيه قبل كده موديل معاكم. استعملت معاه خيط سلسلة المتميز. طيب في بقى نوع من الخيوط ده كان يعني نبذة عن اختياراتي في الاول خالص. الخيط ده سيء جدا، انا مش عارفة اشتريته ازاي. هو يعني في مطة كده وتلاقيه بيفرول وانتي بتشتغلي، بيوبر، بيعمل وبرة. غير ده خالص، ده يعني مهما تشتغلي بيه لا هيوبر ولا هتلاقي لمعته قلت. خامة يعني جميلة جدا، لو رجعت تاني اكيد هشتغل بيه بس مش هشتغل بأي نوع تاني. سوق محلات الخيوط وادوات الهاند ميد دايما بتكون يعني في حاجات بتخلص وفي حاجات انواع جديدة بتيجي، ده حسب المستورد في الاول وفي الاخر، وحسب برضو المصانع. يعني في مصانع بتعمل خيوط وبعدين بتقفل وبتفتح مصانع جديدة،
فلازم تكوني متابعة كل المحلات ومتابعة صفحاتهم وداخلة في الجروبات. يعني من الجروبات اللي انا بحبها جدا على الفيسبوك جروب ركن الهاند ميد. الجروب دوت فيه كل التجار. يعني انتي مثلا لو صورتي نوع من الخيط، هتلاقي وسألتي الخيط ده موجود فين، هتلاقي اكتر من تاجر هيرد عليكي. وهتلاقي في ناس برضو بتشتغل بالخيط دوت هتقولك يعني مين المحل القريب منك. يعني انا برضو بتكلم على اسكندرية، اكيد في محلات في اماكن تانية كتير موجود فيها الخامات. لازم تمسكي الخيط ولازم يعني تشوفيه بنفسك. لو اتوفر عندك محل قريب منك تقدري توصلي له، او سوق فيه اكتر من محل خيط. يعني لما بتمسكي الخيط وبتقارني بينهم هتلاقي ان في فروقات. سلسلة المتميز ده كان اللوجو القديم بتاعه، وده الجديد، بس الاتنين نفس الخيط ونفس الماركة. يعني الخلاصة هي ان انتي بتدوري على مواصفات معينة في الخيط، مش بتدوري على ماركة معينة. المواصفات هي ان يكون الخيط بيلمع، بيكون مرن، بيكون 3 أو 4 ملي حسب ما انتي بتفضلي. يعني انا عندي سمك الخيط ده ممكن اشتغل بيه اكتر من موديل. ممكن حرير السلسلة ده يعني ملي واحد فيه، وفي خيط 2 ملي، وفي 3، وفي 4. تقدري تحددي انتي عايزة ايه. بس المهم هي خامة الخيط نفسها تكون خامة كويسة. ودي طبعا يعني انا بشوف ناس من غير ما بتسألني بلاقيها جابت الخيط واشتغلت. برضو انت شغلك بيفرق. يعني انت لما بتشتغلي كويس بتحلي الشغل، بتخلي الشنط شكلها جميل. بس تجنبي الخيوط اللي هي بتكون بتوبر او بتفرول كده معاكي في الشغل زي النوع اللي انا وضحته قبل كده. شكرا على المشاهدة، ومهتمة جدا ان انا اجاوب على اسئلتكم وان انا اساعد قدر الامكان. وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله.